السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم غالياتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وانتم تشاهدوا في هذا لا فيديو. جبت لكم كيكة مع صلصة الشوكولا. هذه الصلصة يا البنات عندي سنين وسنين من اللي درتها في قناتي الأولى وكانت دارت ضجة صراحة. صلصة الشوكولا غنية بذوق الشوكولا بدون ولا قطرة شوكولا، ودرت لكم كيك فيلم الأسطوري، وصفة مضمونة مليار في المئة، مقادير جد مضبوطة. ما عليكم غير تصلوا وتسلموا على رسول الله ونقولوا بسم الله ونبدأ في الوصفة تاعنا. عندنا 3 حبات تاع بيض يكونوا بدرجة حرارة المطبخ، عندنا رشة تاع الملح، وعندنا كاس تاع سكر حبيبات. بالنسبة للناس اللي ما يحبوش الكيك تاعهم يكون حلو بزاف يقدروا يديروا كاس غربع تاع سكر. نخلطوا المكونات جيدا، تحبوا تخلطوهم بالباتور كيما تقدروا تخلطوهم بالفوي. بعد ما يتنسجموا المكونات ويذوب لنا داك السكر، يعني تشوفوا الخليط تاعكم ولا لكم ابيض، نجيبوا لهنا كاس غربع تاع زيت، نبقاو نضيفوا فيه على دفعات تدريجيا ونبقاو نخلطوا جيدا الخليط تاعنا. لهنا جبت ملعقه صغيره تاع فانيليا وكاس غربع تاع حليب يكون دافئ. علاش نديروا حليب دافئ يا البنات؟ الحليب الدافئ يخلي الكيك تاعكم يجيكم خفيف ويجيكم مهوي. نبقى نضيف فيه كيما الزيت على دفعات ونحرك جيدا. لهنا جبت كاس غربع تاع فرينه، ندير لها 2 ملاعق تاع كاكاو يكون اسود. لهنا تحبوا تستعملوا الاسود، تحبوا تستعملوا البني. لهنا باش يجيني كاس سوسوه تاع فرينه ضفت له ملعقه تاع فرينه ونغربل المكونات، نغربلهم جيدا ونضيف لهنا كيس ونص تاع خميره كيميائيه بالميزان يا البنات 15 غرام. نفرغ الخميره تاعي نغربلها. لهنا في الاول كيما شتوني ضفت كاس تاع فرينه، الكاس الثاني نبقاو نضيفوا فيه تدريجيا. البنات لهنايا كل نوعيه تاع فرينه كيفاش، كاين اللي تتشرب وكاين اللي ما تتشربش. نصيحه فقط انكم تضيفوا في الفرينه تدريجيا بالملعقه حتى وين تلحقوا القوام المطلوب تاع الكيك. يعني يقدر يديلكم 2 كيسان، يقدر يديلكم 2 كيسان ونص، كيما يقدر يديلكم 2 كيسان وربع. يعني نتوما بقاو تضيفوا في الفرينه تدريجيا وتحركوا حتى وين تلحقوا القوام المطلوب. درت لهنا 2 كيسان ولقيت باللي الكيك تاعي مازال خفيف، زدت حكمت نص كاس واحد اخر. هذاك النص كاس بقيت نضيف فيه تدريجيا. كيفاش نعرف الكيك تاعي اللي يسحق الفرينه زياده ولا لا؟ ندير هكا خطوط ولا رقم 8 كي نشوفوا تفاصيلي معناتها مازال مخصوص فرينه. هادوما الاسرار يا البنات ديروهم في عين الاعتبار. بقيت نضيف فيه تدريجيا حوالي بالملعقه. لهنا درت رقم 8 لقيته مازال شغل يتفاصل يا البنات، ماشي يعني ثقيل. شوفوا لهنا كي ندير رقم 8 تحسوا باللي طول باش يتفاصلكم. هنا دات لي 2 كيسان ونص، من هذاك النص كاس قعدت لي حوالي ملعقه تاع فرينه. لهنا كاضافه حندير 3 ملاعق كبيره مملوءه كاوكاو مرحي بقشورو، تحبوا ديروا كاوكاو، تحبوا ديروا لوز، جوز، اي مكسرات عندكم. درت لهم 3 ملاعق كبيره. وهذه الاضافه يا البنات تزيد لكم واحد البنه للكيك تاعكم، صدقوني جربوه على بالي بلي رايح يعجبكم. لهنا يا الفرن تاعي، يعني قبل ما نبدا ندير الكيك كنت درتو يسخن على اعلى درجه. جبت من هنا المول تاعي، المول اسطوري، دهنته بالزبده ودرت له رشه تاع فرينه، نفرغ فيه الخليط تاعي وندخلو يطيب على درجه حراره متوسطه 160 درجه. نخليه يطيب بعقله يا البنات، ما نفتحش عليه يعني بعد ما نشوفه طلع لي وتشق لي باش نفتح عليه. ونعطي لها وقتها في الطياب، نخليها طيب على نار قليله. نجو نحضروا صلصه الشوكولا. عندنا لهنا فنجال تاع كاكاو بني، يستحسن انكم تخيروا نوعيه جيده تاع الكاكاو. عندنا فنجال تاع السكر، فنجال تاع الحليب، رشه تاع الملح. لهنا نخلطوا جيدا المكونات تاعنا حتى يذوب لنا السكر جيدا، ضروري هذه المرحله. بعد ما يذوب لنا السكر جيدا ضفت لها لهنايا لا باتاغوم تاع الشوكولا. هذه الاضافه جد ضروريه حتى تعزز لكم ذوق الشوكولا في صلصه الشوكولا تاعكم. بعد ما خلطنا المكونات جيدا نجيبوا فنجال تاع الزيت نضيفوه دفعه واحده ونبقاو نخلطوا بالبغا ميكسور حتى وين نشوفوا القوام تاعها ثقال. لهنا ما كنتش قلت لكم يا البنات ضيفوا ملعقه صغيره مملوءه تاع فانيليا ونخلطوا جيدا حتى وين نشوفوا القوام تاعها ولا ثقيل. شوفوا البنات هاد الصلصه صدقوني كي درتها في قناتي الاولى دارت ضجه كبيره، يعني كي حطيتها في قناتي جابت لي 500,000 مشاهده. درت بها لي دونات، درت بها الكيك مسكوتشو، درت بها حتى باتيسي تاع 2 حبات بيض. اوفيائي رايحين يشفاو على الوصفه لانه كنت درتها في قناتي وكانت كيف حقت مشاهده عاليه هذيك الباتيسي.
اليسري. وشوفوا لي هذيك اللمعه وهذاك اللون شباب، انا كنت استعملت نوعيه تاع كاكاو تاع بيمو. نولوا الكيك تاعنا لهنا بعد ما تشقق وشفتوا طلع لي ما شاء الله، فتحت عليه وجيت ندخل فيه الموز باش نشوف اذا راهو ناشف ولا لا. لقيته نشف يعني طاب ما شاء الله. جبدته يا البنات خليته فوق سطح العمل حوالي دقيقه 2 دقائق باش كي نقلبو يتقلب لي فاسيلمون. شوفوا كيفاش تشقق لي وطلع لي ما شاء الله، يعني غير ب3 حبات بيض وانتي درتي لهم هكايا كيكه كبيره بحجم عائلي تخرجيها معك كي تخرجي ضيفه. المهم هاد الكيكه لازم تجربوها في اقرب وقت. نجي نفرغ هذيك الصلصه كامل فوق الكيك تاعي. شوفوا اللون يا البنات وكانه دوبنا شوكولا ولا درنا غاناش تاع شوكولا، ما من لمعه روعه. لهنا درت لها شويه تاع كاوكاو مرحي، كان عندي كيما شفتوا بالقشور تاعو. تحبوا ديروا كاوكاو، تحبوا تخلوها هكا، تحبوا ديروا لها حبيبات الشوكولا، تبقى عندكم. شوفوا الله يبارك ما شاء الله يا البنات. الكيكه تاع اليوم ضروري انكم تجربوها. تلموا الحجم كبير، ما لقيتش فاش نحطها يا البنات، ما عنديش اسيات كبيرات كيما هاد المول، حطيتها في سنيوه. يعني هاد الكيكه بحجم عائلي. حبيت نوريكم الصلصه كيفاش تقال القوام تاعها، قد ما تشد روحها يا البنات قد ما يتقال القوام تاعها. وإلا حطيتوها في الثلاجه رايحه يعني تنشف وما تبقاش تلصق في اليدين. انا بحكم اني نصور لكم الوصفه وكنت دايرتها لايف يا البنات، يعني طاب الكيك منه هو سخون، درت له صلصه الشوكولا وقسمته معاكم. لو كان خليته برد ودرت له صلصه الشوكولا وحطيتها حوالي نص ساعه في الثلاجه، صدقوني حنصيب الشوكولا هذيك ناشفه وما تلصقش كامل في اليدين. شوفوا بعد ما قسمتها معاكم كيفاش جات خفيفه هشيشه وكانه مشربه يا البنات، مع اني راهي سخونه. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. ضروري انكم تجربوا هذه الوصفه. نقول لكم غالياتي وصلنا لنهايه الفيديو. لا عجبكم الفيديو حبيباتي ديروا جام، لانه ماكوش ديروا لي كامل الجام، عاونوني بالجام باش يطلع الفيديو ويدي حقه في المشاهده، وبارطاجيو الفيديو لو ماكسيموم. نقول لكم تهلاو في روحتكم، نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. احبكم في الله وسلام.